هادو هما اللي كنقولوا عليهم الرجال. ماتش ديال الرجال، ماتش ديال la combativité، ديال الصبر، وديال انك ت respecter le schéma de jeu ديالك كيف ما كانت الحاله. صبرنا وفي الاخر تجازينا 3-1. المغرب في نصف نهائي كاس العالم لاقل من 20 سنه، كما حققوا فتحي جمال في 2006 مع ياجور والدراري كاملين ودول يزال. كم عارفين القصه. كيولي عندنا جيل اخر حتى هو كيوصل demi-finale ديال كاس العالم. الظروف اختلفات، هادو جاو من بعد خدمة وخدمه كبيرة اللي دارت. ف برافو لهاد اللعابه كاملين، وبرافو حتى للسي وهبي اللي عرف يسير المراحل ديال الماتش. 60 دقيقة وحنا كنتسناو، 60 دقيقة وحنا راجعين اللور، دايرين le bloc ديالنا، مصغرين les espaces، ما مخلينش les Américains يدخلوا للعمق اللي عندنا، كيبقاو في الجناب وكيبقاو بعاد على la surface ديالنا. وماركينا من des situations اللي قتاله. البيت الاول راكم شفتوه، l'aile de pigeon ديال معمه اللي تختار رجل المقابله، وماركينا بيت وخدينا l'avantage بسذاجه، دبرنا على روسنا في بينالتي. وغيبقى فيا علي معمر بزاف، لانه هو الدري هذا داير خدمة كبيرة en tant qu'arrière droit. malheureusement ما يلعبش demi-finale، عنده جوج صفرات. و شفنا البيت الثاني اللي من situation ثابته، لان touche راه كره ثابته. الخدمه، يعني هذاك touche راه ما جايش من عبث، جاي من خدمه. جاي من خدمه. كيفاش الاول والثاني خلوا الكره تدوز باش تطيح في le petit carré، وباش الزابيري يدير هذيك الخدمة اللي خلات le défenseur يمشي يماركي على راسو. والبيت الثالث راكم شفتوه، la combativité ولا مقاتله اللي دارها مع عرفتش البحراوي ولا بو مسعودي، باش مشى jusqu'au bout في l'action وشاف صاحبو جاسم في ال carré مبلاصي مزيان، وتا جاسم عرف فين يضرب، خصو يضربها لوسط le corps ديال اللعاب باش ما يعرفش واش يضربها بيدو ولا يديجاجيها. المهم ان الكره دخل الشبكة ودخلات، mais صبرنا. و deuxième mi-temps اللي كان خصنا نخرجوا نلعبوا في الوقت المناسب، بدينا كنخرجوا نلعبوا، وبدينا كنخرجوا نلعبوا من ورا الدقيقة 60. و une fois بدينا كنخرجوا نلعبوا ماركينا صافي، خدينا 6 دقائق باش ماركينا بيت، 6 دقائق خرجنا نلعبوا ماركينا. هنا باش كتعرف انه عندك مدرب عنده un plan de jeu، عارف راسو فين غادي، كيمشي ربع ساعة بربع ساعه، غنصبروا هاد ربع ساعه، غنتسناو ولا غنزيدوا ولا لانه فاش بدينا كنكاسيو les lignes ديال les Américains، les Américains منتخب اش كيفاش غنقول لكم، هو بدني اكثر ما هو تقني. هما مع في دور المجموعات ماركاو بزاف، عندهم لعابه كيجريو et cetera، ولكن داكشي كامل راه بدني، تقني ما كاينش. تقني عندنا حنا وما دخلناش الحمد لله في هذاك l'aspect ديال المضاربة والمقاتله اللي ما كانش خصنا نطيحوا فيه، وفعلا ما طحناش فيه، ومشاو الدراري وبقاو مركزين حتى لاخر دقيقة باش جبنا la qualification لل demi-finale. برافو الدراري، برافو وهبي. ان شاء الله demi-finale غنتسناو النرويج ولا فرنسا باش نمشيو ان شاء الله يا ربي ال finale ديال كاس العالم. كان معاك عمر، تنساش like، commentaire، تبارطاجي الفيديو مع صحابك، ما تنساش تابونا. السلام عليكم.